كانوا بيؤمنوا بالراتشنال اللي هي ابسوليوت، اوكي، والفري ويل. خلي بالكم كل ده ساينس. زي اسيومز فري ويل، زي اسيومز راتشنال هيومن بينج، لوجيكال هيومن بينج، اوكي. عشان كده هم ربطوا ده بكونسيبت اسمه الهيدونيزم او الهيدونستيك، which consider a balance of human behavior in general and particular criminal behavior. جاوبوا على سؤال وهو why anyone behave in certain way. Why anybody behave in such way in certain way. وزي ما قلت لكم بفرضية، انت ليه جاي المحاضرة؟ جاي المحاضرة ليه؟ وانت هنا انت جاي المحاضرة عشان توصل لأهداف باطلة أو أهداف مرحلية تحقق في النهاية السعادة. طيب، وده كان قلنا أحد أسباب زيادة جرائم السوسايد أو الانتحار في أوروبا. وحتى قلنا في العبادات، أنت ليه بتعبد ربنا؟ سؤال صادم للكثيرين، مش كده؟ محدش فكر يسأله نفسه، أنا ليه بعبد ربنا؟ أنا ليه مسلم أو مسيحي؟ أنا ليه بعبد ربنا؟ بعبد ربنا لأن عبادة ربنا دي هي اللي هتدخلني الجنة في حديد ديني بعد ما بعد الحياة، يعني بعد الممات إن شاء الله أخش الجنة. ده أمل أو غاية أو هدف طب في الدنيا، لأن العقيدة جزء من التكوين البشري. وبالتالي زي ما أنت بتاكل وتشرب عشان جسمك يعيش، لازم يكون عندك إيمان وعقيدة عشان روحك تعيش. لو أنت امتنعت عن الأكل والشرب يوم 2 3 هتلاقي جرادولي كده أنت إيه؟ بتموت، جسمك بيموت، مش كده؟ كذلك لو امتنعت عن العقيدة سنة 2 3 هتلاقي روحك بتضيع. فاحنا بنعبد ربنا ليه؟ لأن العقيدة جزء من تكوين البشري. عشان كده ده يفسر الإحساس بالسعادة اللي بنحسه في العشر الأواخر من رمضان. مش بتحسوا بالسعادة كده، تلاقي أول ما يجي أول يوم العيد تلاقي السعادة دي كلها راحت رغم إنه عيد. بس ليه؟ لأن العقيدة عندك بتبقى في أعلى درجاتها في العشر الأواخر، وأنت باختيارك اللي اللي بتعمل فاينيشن. فبالتالي أنا بعض